أن يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار. كنا نريد أن يعرف الناس النوايا الحقيقية لمن هم يساكنوننا ويجاوروننا. ولله الحمد سبحانه وتعالى، فقد انكشف الغطاء وعرف كل واحد بقيمته الحقيقية، قيمته البشرية وقيمته السياسية. وبجمهورية الباراغواي المغرب ينجح صباح هذا اليوم في إفشال محاولة جديدة للجزائر السطوة على التراث غير المادي المغربي. ويتعلق الأمر بمحاولة إدخال الجزائر صورة القفطان النطع المغربي في ملف يهم مزين جزائريا، ما دفع السفير المغربي لدى منظمة اليونسكو سمير الدهر إلى تقديم اعتراض على هذا الأمر. ولأول مرة في تاريخ اليونسكو فإن اللجنة الحكومية لصون التراث الغير مادي اعتمدت اعتراض المغرب وقررت سحب صورة القفطان المغربي من الملف الجزائري. وبهذا القرار تكون اليونسكو قد أقرت بسرقة جديدة للجزائر للتراث المغربي. عبد الحميد جبران. القفطان المغربي واحد من أقدم الأزياء التقليدية في العالم، فريد بتصميمه وزخرفاته، ويعكس غنى الموروث الثقافي لمملكة ضاربة في عمق التاريخ، لكنه على غرار كثير من العناصر التراثية والثقافية للمملكة يواجه كثيرا من محاولات الاستيلاء والسطو الثقافي من قبل بلدان أخرى بلا حضارة ولا تاريخ. وآخر هذه المحاولات تمثلت في إدراج صورة وشريط فيديو لقفطان النطع المغربي الفاسي في ملف يتعلق بالزي الجزائري مقدم لدى منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو. محاولة السطو قوبلت باحتجاج رسمي من الوفد المغربي لدى اليونسكو بمناسبة الدورة 19 للجنة الحكومية الدولية لصون التراث الثقافي غير المادي المنعقدة بعاصمة الباراغواي أسونسيون. استعمال الوثائق الداعمة بما في ذلك الصور وأشرطة الفيديو ينبغي أن يحترم الملكية الفكرية للتراث الثقافي غير المادي. المملكة المغربية تظل ملتزمة باحترام السيادة الثقافية وحماية التراث المادي واللامادي للبلدان. الاعتراض المغربي على محاولة السطو الجزائرية تم اعتماده من طرف اليونسكو في سابقة في تاريخ المنظمة الدولية، وتم سحب صورة القفطان المغربي من الملف الجزائري بعدما تقدم الوفد المغربي بدلائل ملموسة تؤكد أن الصورة تمثل القفطان المغربي. قرار يمثل انتصارا للمغرب في سياق حماية حقوقه الثقافية وصون هذا اللباس المغربي الفريد ودائع الصيت عالميا، كما كل العناصر المميزة للثقافة المغربية الغنية من محاولات سطو لبلدان لا زالت تعاني من عقدة التاريخ. مغربية الصحراء هذا شيء لا جدال فيه، ولكن كنا ننتظر من كولومبو أن يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار. كنا نريد أن يعرف الناس النوايا الحقيقية لمن هم يساكنوننا ويجاوروننا. ولله الحمد سبحانه وتعالى، فقد انكشف الغطاء وعرف كل واحد بقيمته الحقيقية، قيمته البشرية وقيمته السياسية.